السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم موجه خاصة للإخوة والأخوات الذين يسألون عن كيفية ممكن لهم في حالة هاجروا إلى الولايات المتحدة أن يشتغلوا في مهنة سائق تاكسي بالولايات المتحدة الأمريكية. إذن هناك نقاط مهمة سوف نتطرق لها في البرنامج، ولا بأس إن استفدتم من البرنامج أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحبة، هذا كله لكي تعم الفائدة، ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. إذن بالنسبة للتساؤل المهم الذي يطرح من طرف المهاجرين الجدد بالولايات المتحدة، أكيد يطرح عن كيفية العمل في مهنة سائق تاكسي بأمريكا. بالنسبة للمهاجرين الجدد سنجيب على هذا التساؤل المهم المطروح من طرفكم بالواضح وبصريح العبارة. نوضح من هم الذين ممكن لهم العمل في هذه المهنة. أكيد ضروري ولازم أن تتوفر الشروط المطلوبة. بدون الشروط التي سوف نسردها ونذكرها لكم في البرنامج لا يمكن للمهاجر أن يشتغل كسائق تاكسي بالولايات المتحدة الأمريكية. وكذلك هناك تساؤل مطروح من طرف مهاجرين قدماء بأمريكا وكذلك المهاجرين الجدد: هل ممكن لأيها مهاجر أن يشتغل في مهنة سائق تاكسي بالولايات المتحدة الأمريكية؟ وقبل أن أبدأ بسرد كل ما هو مطروح من طرفكم، أريد أن أبين بأنني سبق لي أنني قدمت فيديوهات متعلقة بالتساؤل المطروح من طرفكم عن مهنة سائق تاكسي بأمريكا بالنسبة للمهاجرين، وهذا أكيد كله سوف تجدوه عبر القناة، وأدعوكم للعودة إلى هذه البرامج وسوف تستفيدوا أكثر وأكثر، لأن برنامج اليوم سأجيب أكيد بالمختصر المفيد، ولكن سوف نوضح لكم المهم. نبدأ بالشروط المطلوبة. الشرط الأساسي والمهم والضروري هو أن نجد المهاجر بأنه مقيم دائم قانوني متحصل على الجرين كارد أو ما يسمى بالبطاقة الخضراء، أو لديه الجنسية الأمريكية، الجرين كارد مع الجنسية الأمريكية. ونؤكد بأنه بدون توفر المهاجر على هذا الشرط الأساسي والمهم كمهاجر قانوني مقيم دائم فلا يمكنه التقديم على طلب عمل كسائق تاكسي بالولايات المتحدة. ونفرض بأنه هناك مهاجر غير قانوني بالولايات المتحدة الأمريكية، هذا لا يسمح له للاشتغال في مهنة التاكسي لأنه يعتبر مهاجر غير قانوني. إذن الشرط الأول قد وضحناه لكم، وهو أن نجدكم مهاجرون دائمون، أي متحصلون على الجرين كارد أو الجرين كارد مع الجنسية الأمريكية. أنتقل بكم إلى الشرط الثاني. ضروري أن نجد المهاجر يتوفر على رخصة سياقة مسلمة له من الولاية التي يقيم بها. نفرض مثلا أنت مقيم بولاية نيويورك، وأنت مقيم بولاية كاليفورنيا، وأنت مقيم بولاية تكساس. كل مهاجر منكم أكيد إذا أراد أن يشتغل بالولاية التي يقيم فيها فلازم أن يتحصل أو يجتاز اختبار الحصول على رخصة سياقة بالولاية التي يقيم فيها لأجل أن يشتغل كمهني كسائق تاكسي. ونؤكد ضروري من الخبرة في السياقة، وهناك من هم من المهاجرين لديهم خبرة في السياقة منذ سنوات، وهم لديهم أكيد رخصة سياقة في بلدهم الأم، أي أنهم اجتازوا اختبار في بلدهم الأم وتحصلوا على رخصة سياقة في بلدهم الأم. أكيد هذه الرخصة ننصح قبل أن تهاجروا إلى أمريكا، أي الرخصة التي تحصلتم عليها كسائق أكيد للسيارة،
ممكن أن تقوموا بترجمتها إلى اللغة الإنجليزية قبل هجرتكم إلى الولايات المتحدة الأمريكية، وهذه الرخصة قد تنفعكم أكيد في التقديم على رخصة سياقة من جديد في الولاية التي أنتم تقيمون فيها، للحصول على رخصة سياقة تاكسي بسهولة وبأريحية، وهذا ما ننصح به. إذن الشرط الثاني ضروري أنكم تتوفرون على رخصة سياقة مسلمة لكم من الولاية التي تقيمون فيها، هذا للتأكيد. أنتقل بكم إلى الشرط الثالث، وكذلك ضروري أن يتوفر عليه المهاجر إذا أراد التقديم على رخصة سياقة تاكسي بالولايات المتحدة الأمريكية. هو لازم أن نجده أكيد يتقن اللغة الإنجليزية، لأنه بدون اللغة لا يمكن الترخيص لكم للولوج أو الحصول على رخصة سياقة تاكسي بالولايات المتحدة الأمريكية، لأن اللغة مطلوبة وهي التي سوف تخول لكم أكيد التواصل مع الأشخاص المعنيون بالركوب معكم في التاكسي، ونحسبهم من الزبناء. إذن ضروري ومؤكد من اللغة الإنجليزية لدى المهاجر، ونؤكد على المهاجرين الجدد. وبالنسبة للمهاجرين القدماء قد نجد إتقان في اللغة الإنجليزية، ليس هناك من مشكل. إذن وضحنا ضروري من اللغة الإنجليزية لدى المهاجر إذا أراد التقديم على رخصة سياقة تاكسي بالولايات المتحدة الأمريكية. ننتقل إلى شرط آخر ضروري أن نجد بأن السجل الجنائي أو العدلي بالنسبة للمهاجر الذي يريد التقديم على رخصة سياقة تاكسي بالولايات المتحدة، يجب أن نجد سجله الجنائي أو العدلي خالي من أيها شبهات مشكل قانوني، سواء متعلق بمخالفات السير بالولايات المتحدة الأمريكية أو خرق قانون هجرة بأمريكا. إذن ضروري أن نجد السجل الجنائي أو العدلي لدى المهاجر الذي يريد التقديم على رخصة سياقة تاكسي بالولايات المتحدة. لازم أن نجده نظيف، ليس هناك من خروقات قانونية سواء المتعلقة بالسير أو المتعلقة بقانون الإقامة بالولايات المتحدة. لكي أنتقل بكم إلى كيفية يعني العمل، أين ممكن أننا نجد هذا العمل؟ العمل هو متوفر لدى شركات معنية بتشغيل المهاجرين لسياقة التاكسي، ولدى أرباب وأصحاب عمل التاكسيات الذين يديرون مشروعهم لأجل تشغيل أكيد ذوو الكفاءات سواء من المهاجرين وكذلك الأمريكيين الذين هم أصلا أبناء البلد. وأكيد بالنسبة لمهنة تاكسي بالولايات المتحدة تتطلب خبرة، وكذلك تتطلب أكيد قيادة منظمة متقنة، ولازم أن نجد المهاجر هو أصلا يحفظ أو أنه يعرف مناطق الولاية التي يقيم فيها إذا أراد الاشتغال إن شاء الله كمهني وسائق لتاكسي بالولاية التي يقيم بها بالولايات المتحدة الأمريكيية. وبالنسبة لطلب عمل في هذه المهنة، ممكن أننا نقوم بطلب المهنة عبر الإنترنت، أي عبر مواقع في الإنترنت، أو أننا نذهب مباشرة إلى مكاتب أكيد هي تقوم يعني بضبط كل ما هو متعلق بطلبات التقديم على مهنة تاكسي بالولاية أكيد التي تقيمون فيها، وهذا للتأكيد. وسبق لي أنني وضحت نقاط مهمة عن كيفية أننا نبحث عن مهنة عمل كسائق تاكسي بالولاية التي نقيم فيها، وهذا كله عبر القناة. بعدما وضحنا لكم الشروط التي هي ضروري أن تتوفر في الشخص أو المهاجر الذي يريد التقديم على مهنة سائق تاكسي بالولايات المتحدة، أنتقل بكم إلى تساؤل مهم قد يطرح وأكيد طرح علي عبر القناة عن الولايات التي ممكن أننا
نجد فيها هذه المهنة، وممكن أننا نشتغل فيها في هذه المهنة. نذكر لكم الولايات بأسمائها، وأكيد الولايات التي سأذكر لكم هي ولايات كبيرة اقتصادها محترم، أكيد ولايات شاسعة المساحة إلى غير ذلك. أكد بأن وسائل النقل بهذه الولايات التي سوف أذكرها لكم هي كثيرة بمقارنة بالولايات الأخرى. بالنسبة للولايات التي سأذكرها لكم هي الولايات المهمة التي يشتغل بها العديد من المهاجرين العرب من جنسيات مختلفة، وكذلك من جنسيات أخرى غير عربية. إذا نؤكد على الولاية الأولى وهي ولاية كاليفورنيا، تتبعها ولاية نيويورك، ثم ولاية تكساس، ثم ولاية إلينوي، هناك ولاية ماساتشوستس، وولاية نيوجيرسي، وولاية فلوريدا، وولاية بنسلفانيا، وهناك ولايات أخرى. المهم هو أننا ذكرنا لكم الولايات المهمة الكبرى التي تعتمد بشكل كبير على وسائل النقل بالتاكسي. هذا للتأكيد. هذا لا يعني بأن مثلا ولاية نيويورك تعتمد فقط على التاكسي، بل هناك أكيد وسائل أخرى للمواصلات بالولاية. إذن وضحنا لكم ولايات بأسمائها، وكل مهاجر منكم أكيد هو محسوب على الولاية التي يقيم فيها. في حالة أنك مقيم بولاية مثلا تكساس وتحصلت على رخصة سياقة التاكسي بها، فهنا نؤكد لا يمكنك أن تقوم بقيادة تاكسي أو الاشتغال بسياقة تاكسي بولاية أخرى إلا بالولاية التي أنت تقيم بها، أي تكساس. أي لا يخول لك قانون التشغيل أن تشتغل برخصة سياقة تحصلت عليها في الولاية التي أنت تقيم بها مثلا تكساس، أن تشتغل بها مثلا بولاية نيويورك أو ولاية إلينوي أو ولاية فلوريدا. هذا للتأكيد. كل مهاجر هو محسوب على الولاية التي يقيم فيها، والرخصة التي تحصل عليها أكيد في ولايته هي الرخصة التي تخول له فقط الاشتغال بالولاية التي يقيم فيها. هذا للتأكيد. إذن للخلاصة، بعدما وضحت لكم النقاط المهمة التي فيها طرح للتساؤل المهم من طرفكم عن مهنة تاكسي بالولايات المتحدة بالنسبة للمهاجر، ففي حالة أنه لديكم أسئلة تتعلق ببرنامج اليوم أو أيها برنامج في القناة، ممكن أن تقوموا بوضع تعاليق عبر القناة كأسئلة، وإن شاء الله ستجدوا الإجابة عبر البرامج التي أقوم بتنزيلها كإجابات على أسئلتكم. هذا كله عبر القناة، وأنا لا أستثني منكم أحدا، وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد، ولا تنسوا أن تدعمونا دائما باللايك لكي ينتشر الفيديو على نطاق واسع لكي تعم المعلومة. وبالنسبة للقناة محتواها كامل وشامل عن الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل عام وكتعريف. أود أن أشكر جزيل الشكر كل الإخوة والأخوات الذين يقومون بوضع تعاليق محترمة بالقناة. مرحبا بكم جميعا بأسمائكم، وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.